اليوم الصبح كان الفطور فول واليوم الغدا فول، بس هدول الفولات شغل الأرض، شغل عنا البيت. أنا بالنسبة إلي بحب الفول، بس الفول ولبن، ومعنا سطل لبن غنم شي على الوطن. روج يقلب، ها. بسم الله الرحمن الرحيم. رح دوق أعطيكم الرأي، بس أول شي اللبن. بسم الله الرحمن الرحيم. أعطيني بوسة. دخيل الله. في نغم، في غرام. هدول اللبنات بيتوتيات. بسم الله، هيك بحب الفول. تفضل، بسم الله الرحمن الرحيم. بس هيك الفول بيتاكل مع لبن غنم بيتوتي، قصة وحكاية تانية. إذا زارع عندك فول بالأرض، بالله عليك جرب هاي الأكلة، بس فول ولبن، لبن غنم حصرا. إذا وصلت معي لهون بهذا الفيديو لا تنساني من الإعجاب ولا تنساني من المتابعة. روحوا تابعوني على الانستغرام واليوتيوب وعلى الفيسبوك. كل الحب والاحترام لكم، أخوكم محمد إبراهيم.